صفحة 160. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد. الكلام على لسان نبي الله صالح عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. في الآية اللي فاتت اللي قبل الآية دي مباشرة ربنا قال: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فالسورة الكريمة في سورة الأعراف بتعدد نبي بعد نبي، ودعوة كل نبي قومه كان شكلها إيه. فسيدنا صالح ربنا بيقول للقوم على لسانه، يعني يقول لقومه: واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد. ولو انتبهنا هتلاقي كل نبي بيقول للقوم نفس الرسالة، افتكروا بيقول اللي حصل قبلي. بالظبط: خدوا رسالة من اللي حصل قبلكم، اللي حصل فيهم، وربنا استخلفكم. معنى ان ربنا استخلفكم ان كان في ناس ظلمت وافسدت في الارض، فربنا انزل بيهم العذاب. ولما انزل بيهم العذاب جاب غيرهم علشان يعمروا من الارض ويقيموا رسالة الله بمفهوم التوحيد الحقيقي وبمفهوم القيم والاخلاق اللي ربنا سبحانه وتعالى من اجلها ارسل الانسان للارض. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد، يعني من بعد قوم عاد. وبوأكم في الأرض. بوأكم يعني مكنكم فيها، إداكم من كل شيء. لما أقول لك بوأتك هذا البيت يعني اديتك التصريف فيه. فلما ربنا يقول لك بوأتك في الأرض يعني مكنتك فيها. مكنتك يعني بسط لك الرزق والأرض والزرع والحرث والنسل تحت وكل حاجة سيطرتكم بقت يعني. تحت هيمنتك وسيطرتك. تتخذون شوف بقى التفصيل: بوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا. طبعا السنة صيف وشتاء عندنا بتنقسم لنصين: نص صيف ونص شتاء. قوم سيدنا صالح كان عندهم السهول اللي هي المحيطات والبحار والجبال، فكان لهم قصور على البحر بيسكنوا فيها في الصيف. تتخذون من سهولها. فالسهل دوت اللي هو المية يعني كل ما هو يعني المحيط سهل، البحر سهل، النهر سهل. لكن هي كانت عندهم بحار وما كانتش عندهم أنهار. أي. كانت بحار وكانت محيطات، وكانوا بانيين عليها قصور فيقعدوا فيها في الصيف، زي ما احنا مثلا بتيجي في الصيف فالناس تروح الساحل الشمالي المصيف يعني. في المصيف. فهم هناك الجو أهدى، طبيعة الجو وتهيئته هناك تناسب فصل الصيف. أي. لما بيجي الشتاء بتبدأ الناس تنكمش في القاهرة والعاصمة. أي. هم بقى كان لأن الشتاء بيجي شديد عندهم، فكانوا بينحتون من الجبال بيوتا، يعني كانوا بيسكنوا جوه الجبل نفسه. وده طبعا موجود في أكتر، يعني موجود في تبوك اللي هم قوم سيدنا صالح في السعودية، وموجود في البتراء في الأردن. اللي يزور البتراء يشوف قد إيه الجبال كانت متاخدة على شكل بيوت وشوارع وطرقات ومداخل وعاد، وإزاي كانوا ساكنين داخل الجبال دي. فربنا قال: وتنحتون الجبال إيه؟ بيوتا، لأن المطر ما يقدرش يواجه الجبل. فحفاظا على نفسهم كانوا من شدة المطر والبرودة، فكانوا يخشوا قلب الجبال في الشتاء ويطلعوا يروحوا القصور في الصيف. وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله. اذكروا آلاء الله يعني نعم الله. ولا تعثوا في الأرض مفسدين، يعني لا تكثروا في الأرض وتنتشروا فيها على هيئة الفساد. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. برضو الملأ اللي هم الصفوة أو السادة أو الكبراء من قومه. قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا. الذين استضعفوا اللي هم الفقراء المساكين اللي ما بيوجهوش، يعني هم يتوجهون ولا يوجهون. لمن آمن منهم، يبقى المستضعفين في منهم أمن، مش كل المستضعفين آمن. فهم بيقولوا المستضعفين اللي أمنوا بالضبط. للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه. هو أنتوا عندكم علم ان صالح مرسل، يعني رسول او نبي من عند ربنا سبحانه وتعالى؟ الاستنكاري يعني. نعم، بيستنكروا عليهم يعني. فالطبيعي يقولوا احنا عارفين ان هو مرسل، لكن هم ردوا رد ابلغ. قالوا ايه؟
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. يعني إحنا مش عارفين إن هو مرسل، لا إحنا مؤمنين باللي هو جه بيه. يعني اللي أرسل بيه، اللي أرسل بيه صالح إحنا مؤمنين بيه. إنا بما أرسل، لأن هو الرد يقولوا إيه؟ أنتوا متأكدين إن هو مرسل أصلا؟ فبيستنكرهم، فيقولوا إحنا متأكدين. قالوا لهم لا، ما قالولوش إحنا متأكدين، قال لهم إحنا مؤمنين باللي يقول بيه صالح. إنا بما أرسل به مؤمنون. وده على تمام الصدق واليقين في الاتباع. زي سيدنا أبو بكر الصديق، بيقولوا له صاحبك بيقول إنه طلع من مكة للمسجد الأقصى في ليلة. هم ما عندهمش مشكلة في المعراج لأنهم أصلا منكرين للمعراج، هم بس كان المشكلة عندهم في الإسراء، أنه يطلع من المسجد الحرام للمسجد الأقصى في ليلة. فسيدنا أبو بكر ما استناش يسأل سيدنا النبي، يقول له أنت قلت ولا ما قلتش؟ فأول ما قالوا له كده قال لهم كلمة واحدة، قال لهم إن كان قال فقد صدق. هو قال يبقى صدق. يعني هذا العمق في يقول أي حاجة يقولها هو مصدق. بالضبط، هذا العمق في التصديق في الاتباع. فقالوا إن بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. وشوف التعبير هنا، ربنا ما قالش قال الذين كفروا، قال الذين إيه؟ استكبروا. ده عشان يقول إن كفرهم دليل على الكبر. يعني هو ما كفرش إن الكفر ده يبقى الأصل الكفر ولا الأصل الكبر، لا، اللي هو الكبر، ثم نجم عن هذا الكبر الكفر. فقال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون. اللي هو برسالة سيدنا ما قالوش صالح. إنا بالذي أرسل به صالح لكافرون أو كافرون، إنما قالوا إيه؟ طب ليه ما قالوش إحنا كفرنا باللي جه بصالح؟ قالوا لأنهم حتى مش عايزين يثبتوا لصالح رسالة، سواء هم أمنوا أو كفروا بيها. لو قال إيه؟ أنا كفرت باللي صالح جه بيه، يبقى معنى كده ان صالح له رسالة، انت كفرت بيها وغيرك امن بيها. لكن هو ما جابش سيرة صالح في الموقف خالص، دليل على الكبر اللي في نفوسهم. فقال لهم طب انتم مؤمنون، احنا كافرين باللي انتم امنتوا بيه. وطلعوا سيدنا صالح من الموضوع علشان ينكروا اصلا ان سيدنا صالح له رسالة. فقال إنا بالذي آمنتم به كافرون. طيب عملوا ايه علشان يكفروا؟ الناقة. قال لهم دي ناقة الله، ومن معجزاته لا نعرف لها أب ولا نعرف لها أم، ودي من عطايا الله سبحانه وتعالى، فما تمسوهاش بسوء. أما عملين ايه؟ فذبحوه. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم. عتوا يعني استكبروا وانصرفوا عن أمر الله. أنا كنت سمعت إن الناقة ديت برضو ليها، كان في بير باين، كان نزل حكم إن البير دوت الناقة ليها يوم. نعم، جاء ستأتي ذلك في آيات القرآن. لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. إن كان لها سقاء ولها طعام مخصص لها يصرف لها من قبل الله سبحانه وتعالى. يعني هي كمعجزة متكاملة. يعني هي كانت معجزة ما فيش أي تصريف بشري له تدخل فيها. ويعني حتى البعض اختلف بقى من أين كانت ناقة صالح. البعض يقول يعني انشقت من جبل، يعني طلعت من جبل. وهل هي خرجت من الأرض أم نزلت من السماء أم انشقت من صخرة من جبل؟ مفيش أي دليل على وده إذا ثبت فيثبت المعجزة. يعني أنا لا عارف لها أب ولا عارف لها أم ولا عارف لها جت من الأرض ولا انشقت من الجبل، وتصريف طعامها وتصريف شرابها نازل بحكم سماوي من ربنا سبحانه وتعالى بآيات الذكر الحكيم. لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا. انت مش كنت بتتوعدنا ان احنا لو مسينا الناقة بسوء او رحنا ناحيتها هيأتي العذاب؟ ادينا ذبحناها ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. فطب دينا ذبحناها، فائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. يعني هو مش بقى، يعني هو بيقولش يعني ائتنا بما تعدنا، لا بيتبجح كمان إن كان عندك صدق في رسالتك. يعني هو بينكر الرسالة وبيستوجب العذاب. وده من أقبح ما يكون عند الإنسان. يعني طبيعي إنك ممكن تعمل ذنب، لكن مش طبيعي إنك تستعجل العذاب او تقول له طب وريني قدرتك. او يعني ده انت ترفع راية العصيان في وجه من خلقك. ربنا قال فاخذتهم الرجفة فاصبحوا في دارهم جاثمين. الرجفة الزلزلة، زي الزلزال كده. والجثوم لا عارف، لما اقول لك دايما اللي بنسميه دايما في الناقة يقول لك بركة الناقة، بركة يعني جثمت على ركبتيها، يعني نزلت على رجليه.
وجثم الإنسان الجثم بيجي على مرحلتين، إنه ينزل على ركبه وبعدين ينكف على وشه فيجثم على بطنه مات يعني. بالضبط. فأصبحوا فقال يعني في ليلة واحدة اشتدت الأرض بزلزال عاصف فجاء على قوم صالح فجثموا في ديارهم. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما مر بموطن قوم صالح عند غزوة تبوك قال تأطئوا رؤوسكم واستغفروا ربكم وسلوا الله ألا يصيبكم من عذابهم. ولما وقف بعض الصحابة ليستقي من آبار ديار قوم صالح قال صلى الله عليه وسلم أريقوا الماء. يعني أريقوا يعني ادلقوا، كبوا في الماء اللي انتوا جمعتوها علشان تستقوا، أريقوها يعني كبوها. قال صلى الله عليه وسلم أريقوا الماء ولا تجلسوا، يعني الموطن ده ما تقعدوا فانصرفوا منه حتى لا يمسكم من عذابه. كان نزل في عذاب ربنا بالضبط. فنسأل الله السلامة. آمين يا رب. فتولى عنهم، يعني انصرف بقى سيدنا صالح وقال يا قوم لقد أبلغتكم الرسالة وقدمت لكم النصيحة ولكن لا تحبون الناصحين. دايما الإنسان ما يحبش، زي ما احنا ذكرنا قبل كده كلام الغزالي، النصيحة في مذاق متبع الهوى مرة. اللي بيمشي من دماغه ما بيبقاش منتظر نصيحة من حد. وانتقل الحوار إلى قوم سيدنا لوط عليه الصلاة والسلام، وهو ابن أخي سيدنا إبراهيم. يعني عايش سيدنا إبراهيم كان عمه يعني. والسلام كان عمه، وشافه ويعني وتلقى عنه. ونبئ وأرسل سيدنا لوط عليه الصلاة والسلام في قوم سدوم. وقوم سدوم من بلاد الأردن، منطقة سدوم منطقة في بلاد الأردن، واشتهرت فيهم الفاحشة والعياذ بالله التي لم تسبق في العالمين. يعني ما حدش سبقهم بالفاحشة دي، اللي هو أن الرجل يأتي الرجل، الشذوذ الجنسي حاليا يعني. وكان هذا سبيل وبال وهلاك على البشرية، لأن ربنا سبحانه وتعالى جعل حاجة الذكر للأنثى والأنثى للذكر. السبب الأول منها بقاء النسل، والسبب الثاني تفريغ الشهوة. فانت الشهوة هتقارن ببقاء النسل. عشان كده هتجد القرآن يقول نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم. وأن شئتم مش بمزاجك، وإنما تأتي موطن الحرث، يعني المكان اللي تحط فيه الزرعة فتنبت ثمرة. لكن موطن، عشان كده نهى الشرع عن الاتيان من الدبر، ونهى الشرع أن يأتي الرجل أو أن تأتي المرأة. ليه؟ لأن ده مخالف للطبيعة البشرية وإذان بانقطاع النسل البشري. وده التطور الطبيعي والأجندة اللي بتتجهز علشان يقللوا أعداد العالم. فبدأوا ياخدوا تطور فكرة الشذوذ الجنسي، وحاصل بقى في بلاد كتير النهاردة. بدأ الأول يقول لك نقلل النسل، ماشي قلل النسل. وبدأ نقلل الجواز، ماشي نقلل الجواز. وبدأ يقول لك لا، ده مش نقلل النسل ونقلل الجواز، ده يبقى الشذوذ الجنسي، علشان يقطع مفهوم التوارث اللي ربنا سبحانه وتعالى جعله في الكون. جعلكم في الأرض خلائف، يعني جيل يخلف جيل يخلف جيل. فكانت هذه الكبيرة التي حلت بقوم سدوم. قال تعالى ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة، الفعل المنكر، ما سبقكم بها من أحد من العالمين. المفسرين قالوا ما عرفنا الذكر يأتي الذكر إلا بعد قوم لوط. وعليه فمن جاء بعدهم على هذا فهو يزرهم، يعني كل حد بعد كده بقى يعمل الفاحشة ديا فهي في وزر قوم سيدنا لوط. أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون. يعني أنت بتشتهي الذكر، الرجل يشتهي الرجل، والطبيعي ده يعني ده مخالف للفطرة الإنسانية والفطرة البشرية، لأن الفطرة أن الرجل يشتهي المرأة والمرأة تشتهي الرجل.
لكن حينما هذا يحدث فأنت بتخالف طبيعة الكون. يعني الكون كله بيبقى ماشي في سياق طبيعي، لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. الرجل يحتاج للمرأة والمرأة تحتاج إلى الرجل، فيحصل هذا الاحتياج بالنكاح الشرعي على الكتاب والسنة. يحصل من هذا النكاح الشرعي الإنجاب علشان تعمر الأرض وتقام الأسر وتعمر المجتمعات. وده أخطر ما لدينا، أخطر ما لدينا هي الأسرة، وأصعب إذا انفكت الأسرة. ما هم بعد كده ما فيش حاجة. يعني هي الحاجة الوحيدة اللي فاضلة للأمة في الزمن ده الأسرة. هم بيحاولوا بقى يهدوها بكل سبل الهدم والضياع. والله أعلى وأعلم بمراده من كلامه، والحمد لله رب العالمين.